سلام تخططت مرب تي في لو ما أنت مدب إجنا متيلا زلنا كابزن كافتن أغربنا لكم على ناس أنا مكتثال إرترا أبطلات مكفاف عصا حدش كبر وسنة مزجوا لما بريزيدنت تركي ريسيب طيب إردوغان أديس أبابا دحر مئتاو قدام سر إثيوبيا أبي أحمدن ريسيب طيب إردوغان ذهبوا حبروا غازيطاو مجلس زملكاتن إرترا منبابرو نممحياش مدباتي كاد كم زلا كم استقلتان. رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد يقول بأنه ناقش مع الرئيس التركي رجب طيب أردوغان سبل دعم أديس أبابا للحصول على منفذ بحري بطريق سلام تخططت مرب تي في كما يتخونوا لما أنت لما كم تلومد سلسلة فيديوهات إجنا متينا لنا نسندما تنقلتهم عبالاتات أبي إرترا كما يخير له بزغل تشين إسران شديشن بزبليو تاساسيتنا يمتر شادما كلنتات ناي زي غرنا أفريقيا زولو قلولو أبي زعقر قرزولو بحرين لابده مس أردوغان ناي تركي بريزيدنت تراخيبو بأديس أبابا استقبل مدره أو استقبل زررب حتر زبالة حاونا هيمبول أغريوالو نابو خبلوكم يمتر شامالتيو موسكا بزام عباداتنا عسى أبزي خلطشين 20 كم يمثل بزبل ناو نغيد صلات مكفاف عصا حدش كبر وسنة مسجبا صلات مكفاف عصا بصلات صناعتن بالحتنياتاتنا عصا محبرسب الناس سفح زخيزلو تحت غرطن زتوادد برداوي مزحلي سرعت أم جمار عام 2026 400 شحطون بمفراي كم ناي زحلف عمد ب73 كم زعبي بمقبارات تاريخه وزخون عبيد كم زمزقبت تقليتو صلات مكفاف عصا أبقماقم كيح بحر إرتران نوح عمتات كم حمرت من نوابرون وحسنة مقبم كوينو خسارح دحر مصنح أبزي إرترا أبسميها قطبا دهبات سرحلو زلا مدرخ قبل معاتاو معباله هاجرو قطبا استراتيجيكاوي محنا كوينو خسارح مخانو درو خسارح جميرو مهلاون تقليصو اما جمرتا عام 2026 كبر وسن سبرق المحجي ترى بزي فلت متن مهرت عاسا 5 فريتن مسنا زحلف عامت ب 73 مئوي زعابي بقع مهرتي 5 حفصتن زغلصت حبريتا ازي اب تاريخ صلات مكفاف عاسا إرترا ناي مجمرتا زلعله تاريخا اوتو تمزجيبون أزي تمزجيب زولو حدش كبر وسن مرأي نايزيز قبر زولو زمناوي استمحايش ناي دحري مئكاب مهرت زولو سرعاتن استمحايش متحبار لمدوين بالحتنياتات قففت عاسان إندستراوي سريحتات استرخبا مخاني زقلات إرترا نزخم تزيد لخسار حالو زيت أنحت إندستري مفاف عاسا أبزي حجي وانقنا منخورنا عشغلات وحسنة مقبن سددن مقباري تتسعر مهلاواي فلات نقص متن كومسروتو مكفاف عسى أستا 800 حفشون فتات مكفاف عسى إرترا وكل بمخانم عند حقوقي إندستري نساتو مخانم زغلصت حبريتا ازوم غففتي أبغماغم كح بحرين أشو جلابون لمداوي أجباب أجفاف عسى بمتقام كم زغفو بمزخر ناهلخي سرعة مكفاف عسى بممكات أشحاس درابيتات جماغم بحري كم زطورن وحسنة مغبي 5 فاطرون يتقس حمرتن كاندي زوارن صلات مكفاف عسى إيريفيش تسمي أفشان 993 أو بايت كتما مصوع سمسرته كامبانو خينو كاب استفلاليو لمداوያን ገፈፍታይ حوسي ኢንዳስትሪያውን ገፈፍትን ኢንዳስትሪያው ስርሒታትን ዘካይዱን ዓሳ ብምግዛእ ናይ ምምስራሕ መዕቀብን መዝርጋሕን ስራሕ የተግብር ኤርፊሽ ኣብዚ ሕጅዋን መዓልታዊ ኣስታት 7 ቶን ዓሳ ናይ ምምስራሕን ምምሕዳርን ዓቕሚ ደሊቡ ምህላው ዝፍለጥ ኮይኑ ኣስታት 100 ሰራሕተኛታት ዘካተተ ካምፓኒዩ በሳላቲ ካምፓኒ ዝኽተሎ ሓያል ናይ ምትሕባር ስራሕ ኣብ መንጎ ክፍልታት መስርሕ ፍርያትን ዕዳጋን ምዝርጋሕን ብቑዕን እዋናውን ፍርያት ኣብ ምቕራብ ብዓወት ይሰርሕ أزي أبز غرباوان سراي ممحش بزح فريات عسى مرأينايتي أبسرعة مزحل بفولي تجير زلولوت ومخانو زغلت أتحبريتا أزم محياشات زينتي بدحر أتوزقات كسارة أم وحات رايزيكون أم عقاب بقعة عسان محيال نايسر حد قففت عسان مخانو ترغاقيت لون زتم حيشه زرغحنا مزحل سرعاتات ابز تمزجيب زلو مسغون فريات عسى لعل صلوا كم زلو بمقلات زتم على زرغحا مسرح مزحل انت راحلو او وقت ربح اتوت زياده نختغففن ابو وان تعت مهرت زركبلوان زخونه فرياتك كتكزنن زخلا اقداس غفال صلات مفاف عسايون بتوسخي نصففون سلوطن زرغح عراغان مربباتن مزرغحان كركب سماله تحت ارصي نخلو يسرحلو خمزلون بفلاي ودبات عسبن باصعن كالوت كرخبلو زخلا منغدي سرحلو مهلاوت استرخبت صبصابا ملكيتلهم إندستراو معبالة صلات مكفاف عسى إرترا معبر تكنولوجي زعطان نتحتي أسات 200 متر غفاز خلا مسارحتات أم معطاق مهلاوز قالت أزت صبصاب بوليسي هاجرو غففت عسى إرترا أبزمت صل عمتات فريات عسى نفس 4 عزفي كبن مبال عالمي يسرحلو إندستراو تكلا 8 متر كساب 85 كعماك خلا انكلو لمدام بالحتنياتات غففت عسى دما كاب 15 متر كساب 10 متر كشفونو مدب كم زلو يقلات
مغسقاس بحراوي مهرتي ماي وي حرشا ماي إرترا يسفح بزلو الأوان منقسي إرترا 330 مدروين عقبتي بموداد 7 كابتن درو بعسا مليون قطرو أمقاقبان من محياش بزحنات وحسنات مبين مرقاتن بعوتو بيسرح للو سلات قففت عسا إرترا نبحدش مدرخ يساقاقرالو إذا ترخي بزول عبيد كينو قطرا وفريات أو وحسنات مقبي مفتار شغلات مقدال دخلنات نايدق شرفي بسادد معباي زمت سخوينو نسمياوي قطبا إرترا نبكال درجة خصوليو إزدما مرأينايتي عم مسر سنتفن كم سرطو أوداد بانيو أزت صلات بقطبا إرترا خصوت زغل ترى أقليل كازير لعل قطبا روح زلوت صلات بمخانو بعتب كسر حالو مخانو تسترخب منجي حبيرون بمقصال أب تشين 20 زراعي زلوا معبارات أب هاجرنا أب تسني حتى زبالة كاب تقرنيات بالناي زينا زم تقوله هاب تسواق برن تدخل هزبي أرترا خمسات معبارات نخبتح نخلو تهزبي نخحال فلو تسواق برماتي سكة تابي نسمع عن تايز بزلوا أب إرترا من نبابرون من محياش مدباتي كاد كم زلوا تقاليسو أبنو زبات سنة استخايدة مدب مايكرو لقعان وللان أبز حلف عامات 24.7 مليون ناقفة نحد شحن 350 عمايل أبتنو زوبا كم استخفلا كابت خباب استرخب حبريتا قليسو أبنو زوبا حلافة مدب تادس مبراتو كان علامان تلقون نايت مدب أبرحو كوابيتا زركبو زيقاتات لقح كرخبون من نبابرؤم كم محايشون مخال مخوانون بزحات تكمت نايت مدب كم زخوانو قليسو أب 50 حدن من محدار كوابيتا أبنو زوباتا تساني قوليج هاي كوتان فورتساوان أستات كلتا ميتا عدتات بدرجة والكن وجلان أستات 11,499 تتكمت تمدب كم زلو زملكتة مجلسي مبزحات يوكاب تستوها باللقاح أبنشتو نقدي حرشا لمعاد تريد كم زو على وني قالز اوكي من ترشا نقرب لكم فيديو حاونا هيمبول ميلا استبعالي زغربايو نسادما بزعبا مغشا أردوغان ناب إثيوبيا مس أبي أحمد تزاراري ونيرم أبي أحمد كم تفوتو بزعبا ناي عسب زي تزاربو وزي قوارو يبولون يعقرقر جلس قاعدي أما ترشا خلينا أردوغان تسوا غير نيرو نسو ماتيو حدا حال وي حدا فتح حدا أبنقى بحري كهوبن يزبل حساب نيرو خونا خيليو كم تتصبيو تسبيت جن أي كوننت أردوغان زمر لسومالتيو زبالته هيبل حونا تبغيرو تنتينو لو أبنا يقلنا عرب نيوز كمان انترفيوز قور سبات الله بزعبا ناي قداينا إثيوبيا أفنيانا إثيوبيا حدا مالتي عرب تزارباي بزعبا زقور زلو أبقرنا أفريقيا وناي بحرقون سزاربو زغربو تلا خاوم تيو ترجمو زغربو لهيمبل حونا بتعامي نفوع إرتراويو بتعامل دزبل تناتو مدبات كل جزية كاتاتو ليه سناي مكتتال نبتا فيديو خوزدكم ديامو سلام تخطاتلتينا يهيمبول ميديا كلكم زوم زمسانا زلهم نتوم صنيكم تكتاتلونان انقع دهان مصاكم اندابلنا ناي لوما عنتينا علت 10 تشعت ورحي خلت زبلنا يستفلالي زيناتاتن تنتانتاتن حيزنا لكم ممصينا لنا بفلاي دحرزي مرحي ناي تركي اردوغان ناب اثيوبيا مبصحون استفلالي قلطف زخونه معبالتات اب زبانا يرئ بمهلاون انتايو ابزبل زغبرنايو تفتش ويون كوللان دحساسن كوللان كم زبلو بفلاي كاب استفلالي ميدياتات ناي يعرب بوغن ناي تركي بوغن ناي جبسي كاب كالوت اب زغبابينا زلوا ابزناي ايرترا زلوا انتاي بلا خم زلوا انتاي تمسحابي ارستي اتزغبر زلو كادرتاتنا ابي ناي ابي كادرتات ابزي اتيوم حاسوتهم عالم بقالع تريو كم زلان زملكتيو بارسكي تفديكم تي بروجرام لايك نغبركم امونغو نستفلالي زيناتاتن كهلونايو
ናይ ዓለም ለኻዊ ኩነታት ዝረስን ዘሎ ኣብ ጉዳይ ናይ ዞባና እውን ክህሉ ናይ ጉዳይ ኢራን ኣሜሪካን ኣመልኪትና ካልእ ናይ ሃገርና ዝበልናይ ጽቡቕ ስእልታትን ቪድዮታትን እውን ክንርኢና ገለገለ ዜናታት ብዛዕባ እዚ ኣብ ዞባና ዝኸውን ዘለውን ክንርኢና ትንታነታት ክህልወና እዩ ላይክ እንዳገበርኩም ዋጋ ይክፈሎን እዩ እቶም ሼር ትገብሩ ሳብስክራይብ ትገብሩ ጆይን ትገብሩ ብሱፐር ስቲከርን ብኻልእን ትሕግዙና ዘለኹም ደጊምና ነመስግን እምበኣርኖቶ መጀመርታ ኣርእስትና ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ብናይ ኤርዶጋን ድሕሪ ናብ ኢትዮጵያ ምብፅሑ ኣብዚ ኣብ ዞባና እንታይ ዝኸውን ዘሎ መቸም ኩልና ተኸታቲልና ኢና ድሕሪ ኤርዶጋን ምብፅሑ ወይ ክበፅሕ ኢሉ ምብግጋሱ ናብ ኢትዮጵያ ናይ ዩኤኢ መራሒ ሞይቱ ተባሂሉ ኣብ ዜናታት ተዘርጊሑ ምናልባት ብሕማም ምኽንያት እዩ ተኣሊ ነይሩ ከምዚ ንሪኦ ዘለና ስለዚ እቲ ጉዳይ ናቱ ዓለም ዳርጋ ብፍላይ እዚ ሃገራት ይዕራብ ዝበዝሑ ኣብቲ ናቶም ሪኣክሽን ክንሪኦ ከለና ሓጎሶም ክገልጹ ኢና ርኢናዮም ሞይቱ ተባሂሉ ብዝኾነ ግን ኤርዶጋን ናይ ቱርኪ ወይ ቱርኪየ ሎሚ ኦፊሻል ሽማ ናብ ዩኤኢ ብድሕሪኡ ናብ ኣዲስ ኣበባ ክበፅሕ መደቡ ነይሩ እቲ ናይ ዩኤኢ መደብ ክሰልጦ ኣይከኣለን ስለዚ ናብ ኢትዮጵያ ከይድሎ ድሕርዚ ናይ ኢትዮጵያ ምኻዱ ዝዛረቡ ዘለዎም ናይ ዓለም ደረጃ ትንታነታት ብብዙሕ ትንታነታት እዩ ዝወሃብ ዘሎ ካብ ናይ ዓረብ ካብ ዝተፈላለየ ከምፃልኩም እየ ካብ ናይ DW ካብ ናይ ካልኦት ይዕራብ እውን ከምፃልኩም እየ ኣብዚ ንጉዳይ ኢትዮጵያ ዝምልከት ዝተፈላለየ ተንተንቲ ናይዚ ዞባ እዚ ዝህብዎ ዘለው ሓያል ክትዕ ክንርኢና እዚ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ብኢድየማ እንድርአይኩም ዘሎ ወኪልና ኢትዮጵያ እዩ ኣብ ኩሉ ቦታታት እዩ ዝሳተፍ ዘሎ ልክዕ ኤርትራ እውን ከምኡ ዓይነት ውክልና ከድልያ እዩ ምክንያቱ ንሪኦ ዘለና ብሓሶት ዓለም ብምእታ ክዕፍና ንሪኦ ኣለና ብዝኾነ እንታይ ዝኸውን ዘሎ እቲ ኩነታት ኣብዚ ብዛዕባ ምንታይ እዮም ተኻቲዖም እንታይ ዘካትዖም ዘሎ እንታይ መልሲ ይወሃቦም ኣሎ ኣብ ዝብል እውን ኣገዳሲ ነጥብታት ክንርኢ ስለ ዝኾንና ብሓንሳብ ምሳይ ፅንሑ زامئة ونسمعها القرن الأفريقي تتقاطع رهانات مصر وتركيا وأثيوبيا على خط مشتعل يمتد من الموانئ إلى الحدود فمن النفط إلى القواعد العسكرية من التحركات الدبلوماسية إلى الوجود الميداني التركي والمصري في الصومال تتداخل الملفات وتتسارع الخطوات هل نحن أمام تنافس إقليمي مألوف أم أمام بداية هندسة جديدة للمنطقة؟ ذلك لماذا؟ لأن هناك في المؤتمر الصحفي حينما استقبل الدكتور أبي أحمد الرئيس التركي اوكي انتايو مزول زلو تزارب زلو قدايات انتايو اقرابيت ديمايات بهال ابكرنا افريكا ناي ግብፅን ናይ ቱርክን ናይ ኢትዮጵያን ረብሓታት ኣብ ሓደ መስመር ወይ እውን ወደባት ክሳብ ዶባት ይጋጮ ዲ ዘሎ ዝምልከት ኣርእስታት እዩ ኣብዚ ከም ሕቶ ኣልዒላቶ ዘላ ማለት ኣብ ቀርና ኣፍሪካ ዘሎ ናይ ግብፂ ናይ ቱርኪ ናይ ኢትዮጵያ ረብሓታት ኣብ ሓደ መስመር ካብ ሓደ ወደብ ክሳብ ዶባት ይጋጮ ዲ ዘሎ ካብ ነዳዲ ክሳብ ወተሃደራዊ መደብራት ካብ ዲፕሎማሲያዊ ምንቅስቃሳት ክሳብ ኣብ ሶማል ናይ ቱርክን ግብፅን ኣብ መሬት ዘሎ ህላወ ጉዳያት ተደራሪቦምን ስጉምትታት ብቁልጡፍ ይነሃሃሩን ኣለዉ ይትብል ኣብ ቅድሚ ፍሉይ ዞባ ውድድር ኢና ዘለና ወይስ ኣብ ቅድሚ ሓድሽ ምህንድስና ናይቲ ዞባ ኢና ዘለና እምበር መን እዩ ዝመዛዘን መን ከዩ ዝዕብልል መን ከዩ ዝመዝን ካብ ኣዲስ ኣበባ ምስ ኣቶ መሐመድ አልዓሩሲ ዝኽትሪእዎ ጽንሐኩም ኣቀድማ ቢልኩም ማለት እዩ ናርባት ተስእሊ ኣብዚ ዲስፕሌይ ክገብረልኩም ኣርባዕተ እዮም ዘሎ እቲ መሐመድ አልዓሩሲ ዝበሃል ዘሎ እቲ ብላዕሊ ዘሎ ናይ ኢትዮጵያ ወኪል እዩ ሓደ ናይ ፓርላማ ምዃኑ እዩ ዝሕበር ኣብ ዝተፈላለዩ ኣጋጣሚታት ንኢትዮጵያ ወኪሉ ኣብዚ ናይ ዓረብ ብዙሕ ሓሶታት ክነዝሕ እዩ ዝፍትን ንሳቶም ግን ኣይሕልፎን እዮም ዘለዉ ከሪአኩም እንታይ ከም ዝኾነ ስለዚ ካብ ኣዲስ ኣበባ ምስ ኣቶ መሐመድ አልዓሩሲ ከምቲ ዘለዎ ክንሪኦ ኢና ኣባል ፓርላማ ኢትዮጵያ ሓላፊ ጉጅለ ምሕዝነት ሃገራት ምዕራብ ናይ ኤሽያ ኣብ ፓርላማን ዝኾነ እዩ ቋብ ደሓን መጻእካ ኢላ ትጅምረሉ ከምኡውን ካብ ዶሓ ንጋሻና ዶክተር ዓሊ በኪር ፖለቲካዊ ተንታኒ ተመራመርን ቋብ ደሓን መጻእካ ትብሎ ዲማ እዛ ጋዜጠኛ ብምቕጻል ጸኒሑን ጋሻና ካብ ካይሮ ብሪጋደር ጀነራል ዶክተር ኻልድ ዑካሻ ክጽንበረና እዩ ንስኻትኩም ክልቲኹም ኣብዚ ክትዕዚ እንቋብ ደሓን መጻእኩም ብዙሓት ሕቶታት ይለዓሉ ኣለዉ ዶክተር ዓሊ በኪር ብፍላይ ብዛዕባ ተራ ቱርኪ ጽዑቕ ዲፕሎማስያዊ ምንቅስቓሳትን ንዕዘብ ኣለና ንፕሮግራማት ናይ ፕሬዚደንት ኤርዶጋን እንፈልጦ ኢና እንተኾነ ግን ቱርኪ ንልኡላውነት ሶማልን ሓድነት መሬትን ትድግፍ ከም ዘላን ሓደ ወገን ዝኾነ ይኹን ለውጥታት ኣብ ናይ ጂኦፖለቲካዊ ካርታ ከምፅእ
كم التنصقونيا تقال زلا أبتمساسال أوان مس إثيوبيا زلوا محزنة كتعمق نريال لنا إثيوبيا دما نمقادشون كايرون ذا الشاغل ناي بحري مأتو تدللا نزم ميزان زي بتنتنا كمي تقولسو إلى أتحاتونة ناي وكيل ناي تركي مخانو بإيد تساقام أبتحتي انت حريقهمو سلذي دكتور علي بكير انتاي ليو زملس سلام مشتنا عقادكم كبرات تعذبتي يليو أتو أزنا قرزي أب بوليسي تركي حدش هيكون نزبل أمنة علني زمدنا تركن إثيوبيان زيس أنا حن تونعني وبفلاي أب زحلفة 10 عامات كم تفلت وتركي أب مصنع من قصة إثيوبيا أب جزيتي قدمي قلع عامات تجبر وشت أو نوتي أقداسي ترى تساوي تايا أقداسي تنتبه زيا أب تناكل تشهن عيسران زنبرة كوينات تركي أب مصنع إيد سلطان أبي أحمد عبترا تساوي تايا إلي إذا زارب زلو زوكيلنا تركي بيتساقام زلو من الواتري ونحر اللهم كونكم لذي بفلاي يبل أب زي زحلفة 10 عامات كم تفلتو تركي أب مصنع من قصة إثيوبيا أب جزيتي قدمي قلع عامات زنبرة وشت أو نوتي أقداسي ترى تساوي تا أب كأوب مقتصال دمام الصوماليا كاب 10 عامات نين جونز أنا حنا إسراج كأوب محزنات هاللوا أب زي زحلفة 10 عامات دما بفلاي بتي بوليتيكاوي كتباون تاون سمعات مس منغستي صومال زيادة صنع كوينو كم زلون قصيلو كم زلون يحبر كاب بوليتيكاو وغن تركي بزعبا حدنت دحننتن مرغغا ان صومال ولا حنتي مزلع كم زيل كل غزي يقول له يبل ازمت كالزي اب بزحات هاجرات زوباون زوتريو يغتل دكتور علي بكير اكايدا تركي اب ليبيا اب سوريا كم اون اب يمن أب كل مدايات تمساساليو أنا زأمنو زي ميزان زي نوغان تركي كم مأمان إثيوبيا كابتي بناي تركي الرأي زي سرع بوليسي ناب بحري مأتوي ناي مركاب زدلي أنفتات نغت ملس كحق زي غاليو زبليو يبل ديما وش استاقات نيا تحطم إثيوبيا زي مسالات ويمون مسالة يوتيوب الله كوموديو أغاشنا أتو محمد علي عروسي نزت حطوا لنا نزتري ولا لهم إثيوبيا زي مسألة لني نابزنا بحريكة أتو تبلا لامو كوموديو بحكي مسألة اللوادي إثيوبيا لا تحطوا لا مالت إثيوبيا نابزغونا يهون بحري مسمر مأتوي كهلوا مسألة اللواد تبل كم تبل دلائع تحبرو قاشاي تركي بو نوغن إثيوبيا كابزي تقلبزي نخدم اللس كتأمنا تغليا ديغاتبل كم زتردعك وقتنا تركي أكاو ما نعاقاتكم من ربحة إثيوبيا زتأكم ديو كما يتريو محمد العروسي زينا إثيوبيا وكيل زارب زول حجي نعلم يهم يغني الليبل سلامتان عاقاتكم كورات أقايش اللي يجمر انكو عدحان مزاكم أنا زعمنو من قصي إثيوبيا مزوم حايلتات زياتهم بفلاي دما مستوم مس هاجرنا استراتيجيكا ومحزنة زلوم حايلتات بزقوبرو ناي موددان حدا رأي اللوم زبل أمنت هلن إن إحنا نرئي تركي أبزقو دايزي وسانيت عين برتن كلمة حجي تركي من علبات تغطي تقبر تغون أزد ما تركني إثيوبيا نمأمان تقبرو فتنا كم زلو أنت تقبلنايو أنا جن كومو أي أمنني إيبل سلام انتاي مغنياتو أبتي غازيت أو مجلسي بريزيدنت تركي دكتور أبي أحمد أب استقبل الأوان بوغن إثيوبيا تركي دقف نغتهب طلب قريبو نيرو سلازي تركي أبزي بقللتنت تواسع كم زلاينا نامن ربحاتها تحلولا نمرقا أتزوباون تدليا نحنا إذا لنا نربحا إثيوبيا بأوتا ومقدي زتأكهميو تري واللهم تعامت أن يازغونا ولا قال لزوم تركيس نمنتاي زي رقفتنا عينة أدماي يتاقازتنا ديمات بحال مبارت تبل اتي بو وتحدراوي هلاو تركي أب سومال نربحا إثيوبيا زتأكم ديو نسخة تبل زلخا نتي نربحا إثيوبيا زتأكم كنري ألنا ديخا تراي تبل دلخا اتي سوساعت مغانمي تبو حتى حاجتاتهم زلا محمد العروسي يبل حدا نقرقن يبل نا إثيوبيا قداي ازي نربحا سومالون زتأكميو سلامنتاي مغنياتو مس منقصة تركي أب بزوح استراتيجيكاو قدايات تسامح معهم ربحاتاتون اللوم سلازي إثيوبيا مرقا سومال تدليا حساوي نقر ما قدنا ندا تنكفنا يخن كيدنا طيب دلو سلازي إثيوبيا مرقا سومال تدليا مغنياتو حساو زبالكو أبزغ خو من اللي اسق إلى حلفوي كلني نوح عمتات ولا كاب 7 تحيزو 9 8 ناي كلتاش عمت مرت تاريخ مو إثيوبيا سوماليا نمعناويا سريحا نوح عمتات زي كحد حكي عجقن طيب لو سلازي إثيوبيا مرقا سومال تدلي ايبل بدي حيلتات سلام حلاو خونه بخالق اب مرقا سومال تساتيفا ايبل بعلاي يعني اتاس مريسو مرقا سومال تساتيفنا اينا يبلالو
ريوم زم حسوت زياتهم إذا قلت أنا دي ما تقتل أنت هنا جن ناتنة سوماليلاند دقيفايا which is ناتنة سوماليلاند ما لتابع قلت شحن مع سيا قلت شحن عسران 4 عسران 3 أبي أحمد سمع زجبر الله مسناي سوماليلاند ناتنة سوماليلاند كتب له لا لك نزيا إذا فر رامزيا ما لتأثري ولهم سوماليلاند أنت دقيفو أبي أحمد which is إيد بيد حزو اللو مالتي تحاسوتهم بقول إيك على علو بز مالتي أبتناي وكيلنا تركي ناي قبتون كمتي إدحان انت وانا قلنا ناتنة سوماليلاند دقيفايا إذن ما نربحها سومالي زتقم هيكونا انتو بلو محمد العروسي يبل أبزي قدايزي مدنقار علو يبل مدنقارتي حرا يغزل إثيوبيا عن سوماليلاند زخونا يخون وقعوي أفلتو أي حابتن يبل رأيوه كما قلبت كم تقول زم هزب زيهم رأيوه وقعوي أفلتو كنهبين هاي لزخلو ويا إمباسيتاتن قال انت خفيتو كبكع أب إثيوبيا دايد بلو إثيوبيا نسوماليلاند وقعوي أفلتو أي حابتن أزي تمال زهابتو إثيوبيا أفلتو خدهب زقوايتا علم من أتي هود بلتا تركي دوزة بلتا نسون تياسعيو أبز زوبازو كلنا نرئيو زلنا أي حاسوتنا يزوم هزب زياتهم قن عملومي كارتم حلافي يزبقس يقداس يبل كمتي بزحات أهقراويان تكالات مزوبا سوماليلاند زقوبرو ودلو ركبيات جيرا يزبزلو أزسي بحق اسكي بعلهم فرادو نزيز حلف عامتات نويح كتكاتلو كلنا هنكاتلو تسأني حناينا انتاي دبلو زي على العروسي دبهالنا إثيوبيا وكيل إثيوبيا نورمال كمزي ما نم هاجر تقبرو سممعيا جيرا ناي 10 كيلومتر ناي 30 كيلومتر أفدق بحر تسماميعوم أفلوت أخنو بوكو من ايلوم زغلو إمباسيتات تخفيتو خبكعسي زقبرو زلو حاسوت نغنرئي لناينا سلازي يقداس كمتي بزحات أهقراويان تكالات مس زوبا سوماليلاند زقوبرو وركب يا جيرا إثيوبيا بل نابودا من بصح دما دليان يرا إثيوبيا أتي ناي تركي شمقلنا دما نتي زمدنا سوماليان إثيوبيا نمملاس يو متيو أبت جزيتي بزتفر عليه قدايات مسممع مسرت بمقبار كاب أتوم اتقندي أتي دليتات مسلاتن إثيوبيا نابحري نمبصح زملكاتيو دليتاتن مسلاتن إثيوبيا أبزون كانوا تروي كلهم يوم كهدم ترى يتغل يغتل نحنا نبل زلنا براغماتيزم ناي بريزنت تركن منقص تركن من البات نتبتات ناي سممع علو وكبعاتهم أب أفريقيا كنت كم نغلينا حراي حتى تأتوا مع الله تجازني ديما تبهل حراي إذا حسب حراي بتحيو تردي أكله تعلم ربحاتها إذن 3 هاجرات جبسي تركن إثيوبيا أب كرنا أفريقيا زسا معديو ويس زيجاج أو نمفلاتيو مغنياتو عابي متحبار تركي جبسي ونهالوي نقاشاي كاب كايرو كرمي مقبالي which is تناي كايرو وكيل حجة أتيو كدام مينستر إثيوبيا أبي أحمد زي فيديو زي صنعوا خليكم يا حساب تاي كم زبالة خليكم يبدأ أوكي alright مسنا عليها دو نبل خص معكم يلو ما أنت حاسودهم كنا قالت أمينا قد أن أذكر بما قاله رئيس الوزراء الأثيوبي السيد أبي أحمد نستمع إلى مقاله ونشرك معنا ضيفي من القاهرة نتوقع هذا العام نمواً بنسبة 10.2%، لكن لا يمكن ضمان استمرار هذا النمو في ظل حرمان بلد يزيد عدد سكانه عن 130 مليون نسمة من الوصول إلى البحر. وبغض النظر عن الخبرة والاتجاهات العالمية وبسبب مؤامرة أعدائنا طويلة الأمد أصبحت إثيوبيا سجينة جغرافياً، وهذا أمر غير مقبول. ورحب بضيفي من القاهرة معي الآن الدكتور خالد نيتيو أبي أحمد زارب زلو إثيوبيا ناي جغرافي بريزنر وي أسرت خوينا كتكيد قبائي كونن نزبل زلو زرارون ناي قطبا ندي برسنت 10% ريزبله كتبت سيحا كم زبلن بلاس حنت درس عوا 230 مليونينا access to the sea قبائنا أي زبلان ساقوريت أموتين مالو for some reason زغونا جن نقاشاي كاب غايرو قدم مقبالك داي مينستر إثيوبيا أبي أحمد زبلو كزخاكر فتو تبلو زبلو زلو نسمع مون قاشانا كاب كايرو مسانا كنساتفوينا أبي أحمد كداي مينستر إثيوبيا تايبل لو ما عمتنا عسرتها نتبغلت كاب 100 عبيت نتقبلنا انتغونا جن كوزري هزبي لعلي 230 مليون زغونا هاجر كاب بحري تخل كيلا كله زي عبيت زي كقصل كم زي كل رقص أنيا يزبل بزي قدس ناي عالم تموكرتاتن أنفتاتن بزنكتي ناي نويح جزية سلعتنا زفت أموتون كل إثيوبيا ناي جغرافي أسرتي كوينا الله إذا ما تقبل الناس يبولون نزانت بزي أيام ززار ولاد اللو حجي بغماء إثيوبيا أفدق بحري كثركبت في التندل عبدي تحطه خاطل مالتي نازم
أجايش تحتهم زلا نقطة الحجي ديما تبلو نقاشا كاب كايرو which is زي بيد تقام بيد يمانا بتحتي رأيكم زلو قاشا مالتيو دكتور خالد عكاشا وانا دايركتور مأكل قبسي استراتيجيكاوي حسابات مصنعتن نقع بدحن مصاكات بلو بزعبا ترى تركي مس كايرو زلو متحبار وي مس مجيጫው ረብሓታትኩም ወን ቱርኪ በፍላይ ኣብ ሞንጎ ሶማሊያ ግብፅን ኢትዮጵያን አበይ ከምትርከብ ንዘራረባለና ቀዳማይ ሚኒስተር ኢትዮጵያ ዝበሎ ሰምዒና ያለና ንኢትዮጵያ ከጽቡቡላ ዝፍትኑ ጸላእት ለው ይብላሉ ንካይሮ ይዘመልክት ዘሎ ዝጉዳይ እዚ ንስኻ ነዚ ነገር በኸመይ ኢኻትሪኦ ዝምድና ሰለስቲን ሃገራትን ርክብ ቱርክን መስክልቲን ሃገራትን ከመይ ኢኻትሪኦ ዶክተር ኻልድ ዑካሺ ክምልስ ከሎ سلامتا بمقرب أنا زعمنو أبي أحمد من إيو زم تلات زي أتوم كبل كله كانت طريق بأني روي أتي جيوغرافي فردي بتسألم أب لعلي زخونة تكون هاجر زتمرت أيقونن يقداس نابتزم دنا إثيوبيا مزون قراب تهاجرات زملكاتيو نساتن كلن دولawyan للاونت زلون هاجراتين هاجراوي درجات تتقلبت جيوغرافياوي دوبات زلون هاجرات دماين أزين أجرزي بأبي أحمد كم تنقل قبل على حزبن منجستن إثيوبيا مجلسون وشتاو حزبي نا إثيوبيا نمدهلالن نحزب ويري إيتو نملع علن نمعبلالن زعل مدريو زبل أمنت هلني إليو زمل السلو تاجزن يتغلفو ديما تجمع ديو إثيوبيا أنا بحر مأتوي أنت اللواء إلى تحته زلا مالت إثيوبيا أنا بحري ترغبت تجمع ديو إلى تحته لا دكتور خالد عكاشة يملس تجمع يقولون إثيوبيا مسجورة بتا تزراريبا نيرا أنت تخون كل جزية ودبات جبوتي تتكم نيرايا مس هاجر سومالون كتسرح تغل نيرايا أتناجر أب نقدعو درجة أب بوليتيكاو سمع كم جزء مسألة دمت إزاي بقولو أنت زخون نيرو إثيوبيا مسجورة بتا ناي متحقق زمد الناتاتا كتفتر مخالة نيرايا كم تي كلنا بحري زي داو بحاجرات زقبرو which is بزحت هاجرات الله ولا سويسرلاند الله قالوا هاجرات الله أفريقيا بحر زي بلا سلازي ديما تاجازين يا تغلفهم بال تبلو زي زمدنا زي دكتور عكاشة أزي أقداسي تنتبي على الكالها قدامي منيستر إثيوبيا انتهي مالتيو ملسي قال لك كادو أتو محمد العروسي نتنا إثيوبيا تحطوا الله حج مالتي بزعبازي أبي أحمد زبلو محمد العروسي يبل رجعنا إيه مهنياتو بزح كفعتات قبل على منجس إثيوبيا تفتيم يو حنساب كنسا قد فناس بزح كفعتات قبل على منجس إثيوبيا تفتيم يبل كمتي كبحري مخل كالن نا جيوغرافي أسر مخانن ولا كوا هاجر بحري أنت نبرنا حجنا زي نقطة واللمعات إثيوبيا كعنكف زفتن جوجلة نقط مولنا يبل على من يحجونا أنا تسرن تاجزين يتغول فندقنا من يزي جوجل كتنطر لنا تغل ديها تبلو محمد العروسي يبل قال يوم زباويان وجنات له أحواتنا أبجد صدمة بزعبازهم وجنات زياتهم زيادة زفلطي مثلاً زوم وجنات زياتهم كمل لسه كيلني وردتيو زي وكلنا إثيوبيا كل قط أميتاتنا هجرات عرب توكلنا إثيوبيا خوين زغير زلوا مهانون نحنا يرتراويان وناتنا point of view زقلت حدث بكرلين نايو بإمباسي درجة ديو وبزغنا يكون درجة نزي سبعة زياتهم أبي أحمد زقبر زلوا بروباغندا قليل كي مثلنا نزياتهم أن عايزنا كنريه بلان بقولوا إن هجرات عرب ناي تاين بحال ناي متأمزاز عندي زقبر زلوا مزخنا بقول لي أمسح عودة خليكم يلوم عندي تا ديما تاجت إنها تغلفوا إن خنتصر تراي زفتن زلوا وي كنتصر اللي زفتن زلوا محمد العروسي يبل ويل زغلو بزغلو المتن كنتصريه إذا وجنات زياتهم أب قداي ناي إثيوبيا قدب أباي which is هداسي قدب أب لعلي إثيوبيا تغطي زقبرون ريهم فيت كزارة بايدلينيا جبتي زي ولا قدم عفون دن هلن كبلا يدلنيو إذا عينت مالسي حدا قال دلوي بجاهم كم ذا عينت هالزراربة بقى أنكم حرينيا خون كله دزاربون زوجر عرعون نجبتي مسألة إيرترا مسألة كله خلوا بقى أنكم أنا إنجليش نعلم نخاوي عرب خون كله مسنا يزوبهم زقبرود ما رأيوه إذا عينت ببوليسي درجة تخص كيسو زغيد زلوا بإثيوبيا رأيوه نايمد دنجار فيت أكن دزاربو جبتي أكن دزبل كبلو يدلينيا بمحرنيا جنو بلو بخالق أنقاطاتنا لوكال جن زاربو لقمة مزيو هجيبل
أزي قداي زي أب قداسي هدب أب لعل إثيوبيا تقطع زقبرون أب قدمي شتوتات إثيوبيا من عنقفات زخونون يوم زم جلتات زي أتوم ببل كابتوم لعل عسرت هاجرات زوبك ناي كرن ناي كأيه بحري بزي مدرزي زفلالو يوم نساتهم إثيوبيا كاب مطلب نلعلي كخل كلوا زفتون يوم نسخون من مخانم تفلتيخي لونه تغازطنيا يدل قبلا تغازطنيا تعذابي كفلت يزدل زلهو محمد العروسي تناي إثيوبيا توكالي أبزي انتايبل أتي تعذابي أبزو وغنزي كيتأفؤن منه من مخانم أزي وغنزي كل جزيء أتي تلاتي نا إثيوبيا مخانون أكايدا أبلع إثيوبيا زغتلنيو أب وشت أو قدايات إيدو يأتو which is كل جزيء زخصو ومالتي أبنايك أي بحري نايزي وغنزي ولك أو نبرت مخاني إذا أمن زوغنزي نتي أب قداي هداسي نا إثيوبيا وديغانا إثيوبيا زتخطلون زفشلون ناي لوجيستيك أب لوجيستيك نايك أي بحري يدغمولو يبل نسوتي زخواني يخون زوباوي حيلي كعبي زيدلي منغز إثيوبيا بزعبا كمي مس أحواتون أب قربابتون هاجرات كتزارب تمرتك هب زفتن واغانيو يبل ديما تاغازطنيا تخولفو ازي وطرت زي نصوريو بزعبا نيثيوبيا زعقد غجله تزارب الله اتي وطرت دما اب زلعله طرزو بصيحلو بهتر زبلق دكتور خالد عكاشا كتملس تدلديها وشي ازنتنا يغبصي وكيل تحطولا مالتي غاشاي دكتور خالد عكاشا من مخانو ازي وغان زي تفلطر تخون تبلولا نسا مالت نسا قبطيا نقبط يزبل زلو كم ونا بتركي سعودي عرب ديو زملكت زلو زي زاربو زلو تي نا إثيوبيا وكيل تبلو لا دكتور خالد عكاشا أول وغان إثيوبيا كم زلمد نايو حقي نزر بازي كاب كلن هاجرات عالم يسمعوا يخون يوم دغنا جن أصابعونا بقبط ترايو زملكت زلو كلن هاجرات نايكيح بحري بزي مدرزي تزاري بنيان نهاجرنا إثيوبيا بحيلي جماعة بحري نخدونن زفكر حجاوي مسرت يلن 4 نتبي نمسجن مس قرابتا بربحاتها كتمرح تغلي إثيوبيا هو نحنا نتوم كاب حجيز وصو ويون بحيلي نجارات كتصعنو زفتنو زلو تمرتن هبالنا بزما درزي التزارب قبسي تراي كونتن اغوراو محبرسب يزاربي وحبرت افريكا كالوت هاجرات قيه بحرون بزما درزي يزاربيو انتقونا جن إثيوبيا باتي التغطلون ناي قداينت مدرة ازي نوشتاوي هزبي زعلمه نوشتي وش ازن إثيوبيا زلو هزبي زعلمه هلكيو يبل تغازطنيا تغلفو أقاو ما قبطي نصوريو أقاو ما إثيوبياون أبزو قداي زي نصور مخانينا نرزلنا نبزحات جن أقاو ما تركي نصور يكون ننزلو حجي يخدو تركي مس قبطي تتحبابريا أب مونغو بريزيدنت إردوغان أب مونغو بريزيدنت سيسن ركبات نايمر نيرون اللونيو تركي أب مريتون بسنكتي مس سوماليا زغبرو تسمع بوتهدراوي مدايات هلا ولوا تركي مس إثيوبياون صبو زمدنا اللوا أبز حتو يلعال اللو دكتور بكير ناي تركي كأيح مسمر أبي زلو حدنات سومال ديو ويس مس قبطي أب كأيح بحري أب كرنا أفريقان متحبار ديو ويس مسل إثيوبيا أب بحري مأتون مركاب ديو أبي زلو تبلو دكتور علي توكيلنا تركي مخان إيزي كمتي أب زحالف مدري زقلت كوو أقاوما تركي كاب كلهم زومو غنازياتهم زنت صري حدنتن دحننتن ناصنتن سوماليا ازيك ايح مسمر ناي تركي يبل ازدما اب اقاوما تركي نسومال طراي زتحاصر يكونن بتمساسال ነገር ليبيا نسوريا نازربايجانن كالوت هاجراتن يملكتيو بارأيا تركي ابز ነገር زي ولا حنتي مزلاق ويون نق فرق يلن يبل تغازطنيا تاطون نኢትዮጵያ ናይ بحر مأتوي اب مركب تدقف دو ويس مس ግብጺ بزعباتي نجرزي نهاجراو دحنات ግብጺ سقات كم زفتر إخات السامع مغنياتو تركي أبتي كارتا آتي الله سلازي دكتور علي بكير توكلنا تركي ملس أتينا إثيوبيا طلب نمسفح نقداوي ركباتنا هاجراو نقدن زملكات انت دا خوينو نإثيوبيا مستم ز سمام علون هاجرات ساتن إثيوبيا تسامع على هاجرات كم بعد سومال كونن كاروت نقطباو بوليتيكاوي ناي قمر نمر خابن كال يمسلني يبل ازي دما نخلنتن وغنات زطقم قطباو عبيت يرغاغص انت ሆነ ግን እትጠለብ ወታደራዊ ወይ ጸጥታዊ ባህርን
ባህር ናይ ምግባትን እንተዳ አልዩ ኮይኑ ንሉላውነት ካልኦት ሃገራት ዝጎድእ እንተዳ ኮይኑ እዚ ኣብቲ ዞባዚ ዝኾነ ይኹን ሰብ ክሰምዖ ዝኽእል ነገር ኣይኮነን እዚ መስና ኢሎም ዓንቲ መደብና ብኻል መደብ ስካዕ ንራኸብ ሰናይ ቅነ